السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو هذا الصراحه ما عمرني كنت نفكر نحطو، ولكن منين كنت بغيت نعرف هادشي ديال لي زيتود دو مارشي ونتعلم ندير لي زيتود دو مارشي، وجاتني اون ايدي كونكو بغيت انا نعرف كيفاش البروجي بشحال تيتقام ولو كود روفيان كي تيتسمى لو كود روفيان. بديت تنسول الناس مي حتى شي واحد ما تيبغي يعطيك اون ريبونس، وشي تيقول لك هادشي راه سر المهنه، هادو راه اسرار ديال الشركات، هادو راه كدا. وانا ديجا مآمن بواحد القضيه بان ما كاينش شي حاجه سميتها هادي السر ديال المهنه ولا هادي السر ديال الشركه. كلشي دراسه وكلشي ايتود وكلشي كالكول، اي حاجه كالكول تتحسبها وتتعرفها منين جات. وبغينا نعرفو لو كود روفيان ديال ان بروجي بشحال تيتقام، راه غادي تحسب وغادي تعرف بشحال تيتقام عادي. غير هو الطريقه باش تحسب وكيفاش تحسب باش ما تنسى حتى شي حاجه وباش ما تنزكل حتى شي حاجه، هي اللي فين بقات القضيه. الو تدير دي ريشيرش، انا بحثت وقلبت ودرت دي ريشيرش في جوجل في اليوتيوب وفي بزاف د البلايص، وعاد خرجت بهاد الخلاصه هادي. الخلاصه هي هو الطابلو هذا انت تشوفوا، هذا هو الطابلو ديال ليتود دو مارشي. بغيتي تحسب كيفاش تعرف واحد المارشي بشحال تيتقام عليك، باش تعرف لو كود روفيان بشحال وتعرف حتى لا مارج بينيفيسيير شحال. فوالا سيبوزون عندنا واحد المارشي مثلا ان بروجي مثلا تيكون عندنا فيه ديزينياسيون يعني لي بوست اللي فيه مثلا نابورت كيل بروجي تيبدا بلا بارتي تيراسمون. من بعد لا بارتي تيراسمون تيكون فيها مثلا البوست الاول ديكاباج ديال التيران، من بعد البوست الثاني تيراسمون اون بلان ماس، من بعد فوي اون بوي ديال لي سيمير ولا لي فوس ولا نابورت كوا، و ابري تيكون ليفاكواسيون اي انسي دو سويت. يعني تيكون واحد سكسيسيون ديال لي بوست. داكوغ، دابا تنشدو مثلا البوست الاول، هذا هو البوست الاول ديال ديكاباج دو تيران. نشوفوا لونيتي بشحال غادي نخدمو، مثلا بالمتر كوب تيتحسب ديكاباج ولا بلا سيرفاس اون متر كاري. غالبا هو تيكون بلا سيرفاس اون متر كاري، هادي لونيتي ديالو. و تنحسبوا الكونتيتي يعني الطول في العرض ديال لا سيرفاس اللي عندنا هنا اون متر كاري. تنخرجوا الكونتيتي اللي عندنا، من بعد تنجيو هنايا خصنا نحسبوا ديبورسي سيك ديال اي بوست عندنا، سوا ديكاباج سوا تيراسمون سوا بيطون ارمي سوا بيطون بروبوتي سوا فيريا سوا شاربون سوا اولا سوا اي حاجه. الماتيريو هو الماتيريو، نحسبوا هاد ديبورسي سيك راه فيه الماتيريو وفيه لا مان دو وفيه الماتيريال، يعني هادو هما ديبورسي سيك يعني بشحال يتقام عليك المارشي. يعني بالماتيريو شحال ديال السلعه، المان دو شحال ديال الخدامه، والماتيريال شحال ديال الماتيريال اللي خصك باش تخدم. تجمع هادو ثلاثه، هذا تيتسمى ديبورسي سيك يعني بشحال يتقام عليك المارشي سيك غير الخدمه ديالو بلا مان دو وبالماتيريو والماتيريال. هذا هو تيتسمى ديبورسي سيك، هذا هو الاول تتحسبو. داكوغ، ملي تتحسب هاد البوست هذا الاول داكوغ تجي عندك هاد الكولون هذا تيتسمى لي شارج فيكس. هاد لي شارج فيكس شنو هما؟ دابا كل شركه عندها لي شارج فيكس ديالها. شنو هما لي شارج فيكس؟ هو الناس اللي تيكونوا خدامين عندهم في الاداره، يعني شحال من كونطابل، شحال من السيرفيس ديال لاشا شحال فيه، الناس ديال الشيفراج شحال، لي ديريكتور، الطوموبيلات، مازوت، لي شارج كاملين تيتجمعوا تيتسموا لي شارج فيكس ديال الشركه. هادوك تيتجمعوا الطوطال ديالهم وتيتحط هنايا. من بعد تتشوف شحال من بوست عندك، تتقسموا على دوك لي بوست كاملين وتتحط كل باغ في بوست. هادو هما لي شارج فيكس، تتزيدهم حتى هما. من بعد تتزيد لي شارج سوسيال. لي شارج سوسيال يعني كل بوست لي شارج سوسيال هما شنو هما؟ هو لا سينيسيس، لا سينيسيس ولا مو لي زاسيورونس، هادو هما لي شارج سوسيال. تتزيدهم حتى هما. الا كنتي تتخلصهم تعطي الناس القوانين ديالهم، الا ما كنتيش راه
قليل اللي تيدير هادشي. المهم هنا سيبوزون شركة كونفورم تتخلص المسائل ديالها، تتحسب لي شارج سوسيال تا هما كل بوست. مثلا عندي بوست ديال البيطون مثلا تخدم فيه اوفري بوازور كذا هذا فيرايور كذا، تنحسب لي شارج فيه سوسيال ديالهم كاملين تنحطهم تا هما. ابخي عندي لي فخي شونتي، لي فخي شونتي دابا هاد لي فخي شونتي راه ما داخلينش في هاد لا مان دوف تتحسب فيها غير مثلا لوفريي والمعلم صافي هادشي تحسب فيها. يعني الناس اللي يخدموا في هاد لاطاش هادي تقدر تزيد فيها الشيف ديكيب تاعو. هنايا لي فخي شونتي شكون هما مثلا المغازيني، الشيف شونتي، الشيف ديكيب الا ما دخلتيش هنا يدخلو هنا، المازور، شيف بروجي الا كانت هو في السيوسيت. فوالا هاد لي شارج هما لي فخي شونتي هادو راه تيبقاو من الديبار حتى تيسالي الشونتي. يعني يقدروا يمشيو هاد لي سوفريي والخدمه سالات وكلشي مشى، مي الشيف شونتي والاشيسور والمغازيني هادو تيبقاو حتى تيسالي الشونتي، تزيدهم نتاهم هنا في هاد الفرون. وهاد تجمع الطوطال ديال هادو كاملين تيعطيك الكود غوفيان. الكود غوفيان هو بشحال تقام عليك هاد البوست هذا، شحال يتقام عليك. تشد هاد الكود غوفيان وتتحسب كاين واحد لو فاكتور سميتو فاكتور كا. هاد الفاكتور كا كل واحد كيفاش تيحسبو، كاين واحد لا فورمول بصراحه نسيت عليها مي لا مارج شنو تيتسمى هاد الفاكتور كا هو لا مارج بينيفيسيير اي اليا. لا مارج بينيفيسيير اليا كل شحال تيحط فيها، كاين اللي تيحط فيها 35% تيشد مثلا هاد الطوطال اللي خرج ليه مثلا البوست تقام عليه مثلا ب 5000 درهم تيشدو لا مارج بينيفيسيير تيشد تساوي هاد 5000 درهم وتيضربها في 1 فاصلة، كاين اللي تيدير 30%، كاين تيدير 35%، كله شحال تيدير. فهمتيني؟ شد البوست تيضربو هذا وتيضربو في 1.35 مثلا 35%. صافي هادي هي لا مارج بينيفيسيير، هذا هو الربح ديالو. مثلا هو تقام ليه ب 5000 درهم، صافي راه مخلص كاع عباد الله، كلشي مخلص. خدامه لي شارج فيكس، لي شارج سوسيال، الناس اللي في الادارات، المازوط، الطوموبيلات، كلشي خالص. وعاد تتكون عاد تتزاد هاد 35% ديال الربح. يعني هذا لا مارج بينيفيسيير ديال الشركه. كاين اللي تيدير 35%، كاين اللي تيدير حتى 50%، كاين اللي تيدير حتى 100%، وكاين اللي تيلتزم بهذاك لو فاكتور كا تيحسبو. هذاك لو فاكتور كا جو بونس واقيلا هو 10% سيك. مقسوم على لو كود غوفيان ولا شي حاجه بحال هكا، مبقيتش عاقل عليه بصراحه. داكوغ هذا هو لا مارج بينيفيسيير. صافي ومن بعد تتخرج تحط لا مارج بينيفيسيير ديالك هذيك 1.3 ولا شنو مثلا، وتتحط الطوطال. يعني هذا هو الطوطال، هذا هو البري دو فونت يونيتير، بشحال غادي تبيع تساوي هذا الكود غوفيان شحال تقام عليك مضروبه في هاد لا مارج بينيفيسيير اي اليا. اليا هي شي مشكل خرج ليك شي حاجه ما كنتيش تتوقعهاش، شي حاجه ما كانتش محسوبه قلتيها كيلكو باغ هنايا داخله فيها هاد لا مارج بينيفيسيير. وهذا هو لو بري دو فونت يونيتير. يعني يونيتير يعني كل متر كيوب ولا كل متر كاري ها بشحال غادي يتباع. داكوغ وهنايا البري توتال شتا هادي تساوي هادي مضروبة في الكونتيتي توتال. من هنا ندير مثلا هنايا واحد 50 كاري شحال. المهم انا هادشي راه باش تفهمو صافي، ماشي هذا هو الثمن كاين. داكوغ
يعني باش دير واحد ليتود دو مارشي راه ماشي شي حاجه صعيبه، راه داكشي ساهل، غير هو شكون اللي يقول لك هادشي راه ما كاينش، قليل اللي يقدر يقول لك بحال هادشي. لا بارتي اللي تتبقى صعيبه هي ليتود دو مارشي كونتيتاتيف، هي تخرج الميتري. يعني ملي تتخرج الميتري من لي بلون، تشد لي بلون تتخرج منهم الميتري لي كونتيتي كاملين، عاد تبدا تحسب كل الطريقه ديالو كيفاش يحسب باش يخرج هاد لي كونتيتي هادو، كله كيفاش يحسبهم. هادشي ديال الماتيريال كله كيفاش يحسبوه، شحال غادي يتقام. الصراحه كاينين ماشي كله كيفاش يحسبوا هادو، راه كاينين دي ريغل باش يتحسبوا عاديين. ما يمكنش نهضر لكم على داكشي كله اليوم سيونس وحده. نقدر ندير الى عجبكم وتفاعلتوا في هاد لا فيديو، نقدر ندير لا سويت ديالو، ندير كيفاش يتحسب هاد الماتيريال ولا دوبل الماتيريال، كيفاش يتحسب كشاك بوست، وندير لكم كاع شي بروجي اكزومبل ونخدمو. شكرا، وما تنساوش عافاكم ديروا ابوني، بزاف ديال الناس تيتفرجوا وما تيديروش ابوني، القناه باقا ما تفعلاتش. عافاكم ديروا ابوني والجيم الفيديو. شكرا، باي.